بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنديرو فيه ان شاء الله ان اكزرسيس في لي شين دو كاركتير. الوغ وغنكونجوغيو ان فيرب، غنديرو ان ميثود اللي غتعطيه كوم بارامتر ان فيرب وغيصادفو وغنقتصرو على الفيرب ديال لو بروميي جروب و الدوزيام جروب. اذا غنجي نكري لا ميثود بوبليك void conjugué. Alors هنا خصني اول حاجه لي سوجي، دونك جو tu il nouveau il هادو بما انهم ثابتين فغنخزنهم في ان طابلو وغنديرو فينال. فغندير هنا فينال string لان هادوك لي سوجي سون دي string طابلو ونسميهم سوجي ايكالا وغنينيسياليزي هنا جو tu il elle زيد virgule nous virgule vous et virgule il ou bien elle. Alors وغندير لا ميم شوز بالنسبه لي تيرمينازون، لان التيرمينازون ديال البروميي جروب ثابتين او اس او ان اس او زد او ان تي. غنجي نكوبي هادي كونترول سي نجي لتحت كونترول في وهادو غنسميهم تيرمينازون. هنا او هنا او اس هنا او او ان اس او زد واخر واحد او ان تي. دابا يبان لكم كيفاش غنستعملو هادو من بعد. اول حاجه خصني ندير هنا لا شين دو كاركتير، خصني نقسمها لان راديكال و اون تيرمينازون. الراديكال مثلا دخلتي لو فيرب شونتي فا او ار تيرمينازون وداكشي اللي قبل من او ار كيتسمى راديكال. اذا غنكري اون فاريابل دو تيب شين دو كاركتير نسميها راديكال ايكالا لا شين بوين وهنا غنستعملو اون ميثود سابسترينغ. نتاش ديت هاد الفيديو هذا باش نتقنوا لا ميثود سابسترينغ. دونك لا ميثود سابسترينغ كنعطيها جوج ديال لي زونتي، الاول كيبدا منين بغيت نبدا نقطع وهذا حتى اللي بغيت نبدا نقطع، يعني كتشد واحد الطرف من لا شين دو كاركتير ديالك كتكري اون نوفيل شين دو كاركتير غير بداك الطريف هذاك. مثلا شونتي فباغي نقطع ديك لا شين دو كاركتير الاولى و نكري اون دوزيام شين دو كاركتير سميتها راديكال ونخزن فيها داكشي اللي قطعت. كنختار سابسترينغ وهنا كناخذ منين باغي نبدا نقطع، باغي نبدا نقطع من الاول فغندير هنا زيرو، وهنا كندير فين باغي نوصل. منين باغي نوصل لهنا باغي نوصل لشين بوين لنت ناقص جوج. علاش صايت ناقص جوج؟ لان نكتب اون شين دو كاركتير مثلا شونتي اللي قلنا، دونك شونتي ها هو هذا زيرو هذا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. اذا غادي من زيرو حتى لستة. اذا شحال من كاركتير هنا؟ راه كاينين سبعة. من زيرو حتى لستة هي سبعة ديال لي كاركتير، الا حسبت هادو غتبقى سبعة، ولكن لي زانديس غادي من زيرو حتى لستة. مزيان. اش قلت لي هنا؟ لنت شحال فيه سبعة قلنا ناقص جوج هي خمسة، يعني غيمشي من زيرو حتى لخمسة. عاودوا حسبوا معايا زيرو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة. غتقول لي وصلتي حتى لاو، ما خصكش توصل لاو لان الراديكال واصل حتى لتي. لا، حيت هاد البارامتر هذا ما داخلش. الوغ هنا كيبدا من الزيرو داخل، ولكن كيوصل حتى للشين بوين لانت موان دو ما داخلش. هذا هكا كتخدم لا ميثود سابسترينغ، الاول داخل والثاني ما داخل. اذا الا درتي هنا زيرو وهنا خمسة غادي راه فيها خمسة فغيوصل غير حتى لربعة، غيوصل لخمسة ما غيحسبش الخمسة، غيحسبها اللي قبل منه. اذا غيافيشي ليا غير هذا، او هاد الراديكال هادي غيكون فيها غير هاد الراديكال هذا. اذا وشنو ما درتي لو فيرب هنايا؟ درتي مثلا مونجي، فشحال من كاركتير كاين في هاد مونجي هادي؟ كاينين ستة. اذا هاد الشين بوان لانت موان دو شحال فيها ربعة. فالا حسبنا زيرو واحد جوج ثلاثة ربعة، ولكن قلنا ربعة ما كيدخلش، اذا نوصل غير حتى لحد جي، هو داكشي اللي بغينا. اذا هاد لا ميثود هادي راه غترجع ليا
لا شين دو كاركتير كامله ما عدا الحرفين الاخيرين. هو هادشي اللي بغينا، هذا هو الغاديكال. دونك دابا تيرمينيزون ولا لا فان ديال لو فيرب، فسترينغ نسميه فان دابا باش ما ندوخش التيرمينيزون مع التيرمينيزون اللي الفوق. دونك فان ايت ايكالا، وغنكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في، او مني بغيت نبدا دابا، بغيت نبدا من هذا كونترول سي غنحطو هنايا، وثاني بغيت نوصل حتى شين بوان لانت، نعاود نكتب شونطي شين بوان لانت موان دو، هي 7 ناقص 2 قلنا هي 5، و5 قلنا هو الاو، اذا غيبدا من الاو وثاني غيوصل حتى شين بوان لانت. شحال هي شين بوان لانت؟ هي 7، لان كاين 7 ديال لي كاركتير هنا، اذا غيمشي من 5 حتى 7، و7 ما داخلش، اذا غيمشي من 5 حتى 6 اللي هما لي دو ديرني كاركتير. اذا هذا راه هو الحرف الثاني من الاخير اللي هو هذا، وهذا راه ما كاينش اصلا ان انديس شين بوان لانت، فلما كنقول ليه وصل لي حتى شين بوان لانت يعني وصل لي حتى لا فان ديال لا شين دو كاركتير ديالي. مزيان، اذا دابا حنا خزلنا الغاديكال في هاد لا شين دو كاركتير، وخزلنا لا فان في هاد لا شين دو كاركتير. دابا غنجي نتيستي ديك لا فان واش كتساوي او ار ولا لا. الا ما كانتش كتساوي او ار، هذا ماشي فيرب ديال البروميير جروب، اذا ما خصنيش ندير عليه هاد الخدمه اصلا. اذا غنجي ندير اون كونديسيون if fin point equals، لا ميثود equals اللي كتحقق واش دو شين دو كاركتير سون ايغو، وهنا غنعطيه او ار. يعني الا كان fin كيساوي او ار فهنا خصك تكونجوغي else، ندير سطر بهذا else، يعني الا ما كانش لا فان هي او ار، هذا ماشي فيرب ديال البروميير جروب فما يمكنش نصرفو. غندير هنا سيستم بوان اوت بوان بلانت لا، وندير بوان ار. بوان ار باش نبين بان سي اون ايرور، افيشي ليا بالاحمر. هذا هو الفرق ما بين بوان ار و بوان اوت. اذا هنا ce n'est pas un verbe valide. نجي دابا هنا فين غندير الخدمه ديالي. الا كانت لا فان فيها او ار فخصني نصرفو، غنجي ندير اون بوكل for int i est égal à 0, point virgule i inférieur à sujet point length باش يدوز لي على السوجي ديالي كاملين، point virgule i plus plus. وندخل لداخل ايوا، وباش خصني نبدا لافيشاج جو شونت tu chantes، اذا كنبدا بلي سوجي. غندير هنا système point out point println، ونبدا في لافيشاج ديال لي سوجي. فغندير سوجي اي، فلما يكون في اي زيرو غيافيشي ليا سوجي زيرو اللي هو جو، ينقص سطر افيشي ليا سوجي واحد لان اي غيولي فيه واحد تو، اذا في كل سطر غيافيشي جو تو اي نوفو اي وهكذا. وانا زيد معنا خصني نكونكاتيني مع شويه ديال لاسباس، لان جو شويه ديال لاسباس عاد لو فيرب، اذا شويه ديال لاسباس عاد كونكاتيني مع من دابا مع الغاديكال ديال لو فيرب. اذا نستعمل هاد غاديكال، هذا غادي كال معنا نكونكاتيني مباشرة مع تيرمينيزون. إذا تيرمينيزون إي، فشنو غيدير هنا؟ إي فيه زيرو، غيجي أفيشي ليا سوجي زيرو اللي هو جو، يدير شوية ديال لاسباس ويأفيشي ليا الغاديكال اللي هو شونت تاع حمزة تي، ويلصق ليه تيرمينيزون زيرو اللي هي أو، إذا غيدير ليا جو شونت. إي غيولي فيه واحد، غيدير ليا تو اسباس chante و اس تيرمينيزون. اذا سا مارش. دابا نجيو نتيستيو هاد لا ميثود هادي. غنجي هنايا حيد عليا هادشي، ندير هنا مثلا لو فيرب شونتي كنتكلمو به من الصباح، ونجي دابا هنايا وندير شين بوان كونجوغي. قدام لابليكاسيون alors je chante, tu chantes, elle chante, nous chantons, vous chantez, il chante. Dans la dernière conjugaison. Il agit هنا مثلا ودرت finir. Un verbe du deuxième groupe. واش كامل ب ER؟ لا. لاحظوا ce n'est pas un verbe valide لأن ما كانش ب ER. وحنا مازال ما درناش لوكا ديال deuxième groupe. ولا نجي نزيد دابا. إذا الكونديسيون الأولى if la fin كتساوي ER. فدير لي هاد الخدمة. else if ماشي غنزيد دابا as if، نجي نكوبي هادي كونترول سي كونترول في، وهنا غندير
اي ار هاد المره يعني فيرب ديال دوزيام جروب وندخل لداخل ايوا وخصني ندير خدمه شبيهه لهاد الخدمه ولكن خصني لي تيرمينازون ديال دوزيام جروب فغنجي نكوبي هذا كونترول سي نجي هنا كونترول في وغادي نسميها تيرمينازون 2 وغادي نسميها تيرمينازون 1 التيرمينازون ديال بروميي جروب وهادي التيرمينازون ديال دوزيام جروب وبالتالي خصني هنا ندير بروميي جروب وغنجي نكوبي هاد لا بوكل فور ونجي هنا نكوليها السوجي ما غيتبدلش ليسباس ما غيتبدلش الغاديكال ما غيتبدلش ملي كنحيد جوج الحروف الاخرين ديال التيرمينازون الغاديكال سي لا ميم شوز بحال بروميي جروب بحال دوزيام جروب ولكن التيرمينازون هنا غندير تيرمينازون 2 نجي هنا تيرمينازون 2 ونبدل ندير لي تيرمينازون ديال دوزيام جروب ف اي اس اي تي اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد وهنا اي 2 اس او ان تي ça marche نخدم دابا بروغرام لاحظوا غادي فيغ فينير اللي كان داير ليا ايرور دابا راه كونجوغا ليا بديتيرمينيزون جدادين اللي درت ليه اذا راه دابا هاد لا ميثود هادي كتصرف ليا لي فيرب ديال البروميير جروب وديال الدوزيام جروب كنتمنى مسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي السلام عليكم ورحمه الله